السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دي ماكينة لزق الأكياس بعد ما اتصلحت. هنشرحها ونشرح طريقة العمل. السير دوت بيبقى عليه المنتج اللي متعبي في الكيس. جوه السير دوت كده الكيس بيخش في المكان ده كده، يمشي يتلزق في السخان ده سخان. ده كده سخان. هو السير بيعدي من جوه. هنا بقى بيركب سير تاني، هنا بيركب سير تاني هنا المنطقة ديت عشان خروج الكيس. هنا كده في عمود طالع من جوه مربوط هنا كده عشان خاطر يدور السير ده. لو بصينا بقى ايه على المفتاح دوت يزود السرعة ويقللها. هنا كده ده التمبريتشر الحرارة، ده مفتاح السخانات، ده مفتاح المروحة. هنا بنقلل الحرارة ونوطيها من 0 لحد 300 درجة مئوية. ومجموعة العمل من جوه هنا. دوت الري درايفر بيتحكم في سرعة الموتور دوت، ودي مجموعة دروس، وديت مروحة، دي مروحة دي مجموعة الدروس، وده الجير بوكس اللي بياخد اللفات السريعة من الموتور عشان يحولها بعزم أعلى ولفات أبطأ، ويطلعها ينقلها على الايه؟ على السرول دي. هنا كان في مسمار الغفير دوت بايظ، فعملنا مسمار غفير ثابت. والترس اللي انتوا شايفينه ده كده، ده اللي هو ملفوف طالع من الجير بوكس دوت ما كانش داخل في الجير بوكس. رفعنا الاكس بتاع الجير بوكس عشان يخش. ودي مروحه لسه شغاله اهيت، بطل، تاخد مده على ما تبطل. ودوت ده كماله للتمبريتشر الحراره. دي باختصار مكنه لزق الكياس.